السلام عليكم المشاهدين الكرام ديالنا، خوتي العزاز، همزه هوته. اش نقول لك لاله، اش نقول لك اسيدي، هاد البريطما طابق فوق السفلي كتواجد مدينة ساس، منطقة وطن. فعلا ما محافظاش وما فيهاش الدعم، ولكن همزه بمعنى الكلمه، بالباب ال sécurité ديالها، الامتياز ديالو كامل، طبقه فوق طبقه. ها انتم المشاهد الكامل ديالنا، هذا الباب ال sécurité ديال البريطما والموضوع ديالها راه كبير. هذا باب الخشب ديال البريطما، فيها جوج بيبان. الدخلة ديالنا هي هذه، كنلقاو en face معنا séjour. البريطما الموضوع ديالها راكب، طابق فوق السفلي، أربعة السكان. هذا ال séjour وهذا الصالون. لاحظوا المشاهد الكرام ديالنا، بريطما هذا وين نهار كامل، صباغ الخيال، القفص البلدي. تحية واحترام الصناع التقليديين ديالنا أينما حلوا وارتحلوا. الله يزين الصنعة والله يمتع على الجامع، على غني الجامع. هاد البريطما خوتي راه على الشارع، على الزنقة، ماشي على ال cour. غير باش نوضح المشاهد الكرام ديالنا، هذا الصالون، الصالون دارو ومبهج وفيه ال séjour en face مع ال séjour. هذا الصالون بحديتو، كاين اللي يطلقو كله الصالون، كاين اللي يدير الصالون وال séjour. وهنا ال séjour 84 متر، قدامك الصالون ديال التلفازة، ممكن الصالون هنا، ممكن ال séjour هنا. الدخلة ديالنا هي هذه، فيها البيوتا جوج كبار. هذا البيت الأول، الشرجم ديالو على الفرصادة، على الهواء الطلق. بيت، لاحظوا البيت قداش المشاهد الكرام ديالنا، قصو بلاكار. انتم اخوتي العزاز، قصو بلاكار كبيرة من الأرض حتى للسقف، ناقصة بلاكار. مول البريطمان كيبيع البريطمان كيما كتلاحظوا. هنا installation ديال التلفازة، البيت فيها مرح تسع. لاحظوا المشاهد الكرام ديالنا اختي العزاز، هذا البيت الأول، صالون séjour. هنايا كاين واحد espace، ملي كندخلو من الباب كنلقاو en face معنا ال séjour وهذا الصالون. بريطما راها مشمشة نهار كامل، الامتياز ديالها الضوء الماء راكبين. وهذا البيت الثاني مشمش نهار كامل، خصها شي الثقة، راه مولاها كان ساكنها مدة طويلة وهي مسكونة، خصها شي الثقة. انتم المشاهد الكرام ديالنا خوتي العزاز، هذا البيت الثاني ما فيهش بلاكار. هذا بس التلفازة. كنجيو للمشاهدين الكرام خوتي العزاز، ما تنساو تدعمونا وتحفزونا في هذا العمران. اي واحد عنده اي عقار يبيع ما عليه يتصل برقم الهاتف، كنتكلفوا به غير تاع الجامع. هذه البلاكار كاين في الكوزينة، وهذه بلاكار اللي تحت الكوزينة وطاجه الكوزينة، مشمشه بريطما نهار كامل، 84 متر او 85 متر. هانتوما المشاهد الكرام ديالنا، الثمن فيها ممتاز، 20 مليون، فيها واحد التفاوض قليل بزاف بزاف باش تكون الامور واضحة بيناتنا وبين المشاهد الكرام. هذا الكوزينة والبيت الثاني. هنا كنجيو خوتي العزاز، عزكم الله واكرمكم الله، كنلقاو طواليت بلديه وحمام بحديتو. الحمام هو هذا بجيج كامل، وهذا l'entrée ديال البريطما. نوضح المشاهد كامل، ولكن سدة كبيرة فوق الحمام والطواليت. هانتوما المشاهد الكرام ديالنا، كل حاجة وحديتها، بريطما راها فيها مزيان. هانتوما خوتي العزاز، إذا البريطما ديالنا هي هذه، فيها تقريبا 84 85 84 85 متر، 85 متر. الثمن ديالها 20 مليون، فيه التفاوض قليل، موضوع راكبين. هاد البريطما كتواجد منطقة ولاد الطيب، مدينة فاس ولاد الطيب العليا، قريبة الحمام بركة، قريبة السوق الأسبوعي، قريبة مركز تجاري.